مرة تانية مع برنامج عروسة البحر بعد غياب مدة مش كبيرة. وإن شاء الله أنا مجهز لكم عدة لقاءات وفيديوهات إن شاء الله هتبقى مفاجأة للناس كلها. تابعوني إن شاء الله في عدة مؤتمرات ولقاءات وفيديوهات وصور إن شاء الله. تفضلوا شاهدوا معايا الفيديوهات. لازم الحياة تبعها والانتخابات الغرض منها مش تكليفات، الغرض منها ان احنا نفضل بالمعنى التكليفي، ولو ناسيات تيجي المناسبة تفكرنا. والحفاظ على البيئة ده مش مشروع دولة، ده لازم يبقى أعظم من مشروع الدولة. واللي أعظم من مشاريع الدول هو سلوك من يبنون الدول. اللي بيبني الدول هو شعبها، فسلوكنا احنا هو اللي ده أول بيئة وأعظم بيئة، مش اللي حواليك، ده أول بيئة وأعظم بيئة هي اسمك من جوه. فلما أقعد أدخل دخان وسواد وكربون وكربون مونوكسيد وبلاوي ولسته طويلة من السموم أدخلها جوه جسمي نظيف اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقه أعظم خلق في العالم هو جسم الإنسان. ده إفساد للبيئة الداخلية، ثم إفساد للحنجرة وإفساد للكام، ثم سلسلة أمراض. سلوكنا كناس بتحافظ على البيئة بتحافظ على الكون لازم يتعلموا من واحنا في المدارس. عشان كده أنا فرحان قوي إن بناتنا من المدرسة يبقوا موجودين، وإن هم الأمل إن المجتمع المصري هيبقى ليه شكل جديد، والبلد المصري والدولة المصرية هيبقى ليها شكل جديد. كلنا عارفين مثلا في العالم في وظيفة اسمها نباش القمامة أو الفراز بتاع القمامة، بس الفرق في المكان. كل الدنيا فيها واحد يلبس القمامة وواحد يفرزها يخلي الورق لوحده والبلاستيك لوحده والمواد العضوية لوحده في كل العالم، بس الفرق في المكان. عندنا المكان في الشارع وعندهم المكان في المطبخ، صح؟ في المطبخ بتتفرز وبيبقى فيه كيس موجود الورق وكيس. طب نقول اصل احنا بلد فقيره وما نعرفش نعمل الكلام ده. الموضوع مش فقر، ده بالعكس، ده هو ده اللي هيوفر فلوس. لان الورقه لما تتملى في وسط الزباله العضويه وبعدين تترمى في الشارع وتتبل ويجي عليها قاذورات وبعد كده يجي الفراز يشيلها ويبيعها وتروح لشركه مكتب تطوير بنستهلك لها كل يوم 100,000 متر مكعب ميه عشان تتغسل. وبالتالي اللي عايش في الدور الرابع وفي الخامس والسادس يقول لك الميه سرسوب. هتبان ازاي؟ كلها دايره واحده متصله. عشان كده لازم كلنا كاباء وكامهات كمدرسين وكمدرسات نعلم ولادنا. والتعليم مش بالمحاضره ولا الدرس، لا، بقدوه. انا لما الاقي عربيه غايه في الشياكه وماشيه 4x4 وماشي في الشارع واشترى حاجات وهو راح ماليها من الشباك وبعد كده يبقى ده سلوك شكله ايه؟ اذا سلوكنا عشان نحافظ على البيئه، على الارض الجميله اللي ربنا خلقها لنا عشان تبقى حياتنا دايما بتنتقل وسط ازهار وسط مباني حضاريه وسط جمال في الشكل والرسم والصوره والطراز والمعمار. حياتنا دي هي الحفاظ على البيئه. ثم بعد كده تبقى عاملين عشرات على رجال الصناعه، اللي الكل بيصنع بمواد صديقه للبيئه. ثم عينينا على كل حاجه بتخش جوانا. هو ينفع ان شاب ولا فتاه يشرب سيجاره ويبقى بيحافظ على البيئه؟ ما ضبطناهاش حتى جبنا مئات مش الملايين بقى المليارات عشان نعالجها. يبقى الاحسن مش ان احنا نعالجها ولا ننظفها، الاحسن ان احنا ما نستعملهاش. صح؟ لخبطه في المباني واللخبطه في العمار واللخبطه في الشكل الحضاري والمعماري والطراز لكل المدن. لخبطه في اشكال البلاد، لخبطه في اشكال العربيات، حتى لخبطه في اشكال الامثله. كل ده تلوث بصري لازم نبعد عنه. لازم نحافظ على شكل البيئه قدام عينينا. الروائح نفس الكلام، غير
عشان ننظفها، ولو ما هو ده بيعمل صحيح. احنا عندنا الهمزه، الكلمه دي تلوث سمعي، البيئه لازم نحافظ عليها، المنظر، الديكورات، تناسق الالوان هو كل مكان، ده التلوث البصري اللي لازم نحاربه. اللي صراحة يوم 5 يونيو كان يوم فيها يوم عالمي، وفي نفس اليوم صدقت الأمم المتحدة على هذا القرار. الحقيقة إن الهدف الرئيسي من يوم البيئة العالمي حول البيئة الإنسانية. في نفس الوقت ده صدرت الجمعية العامة للأمم المتحدة على قرار تأسيس برنامج الأمم المتحدة للبيئة. البرنامج ليه 6 مكاتب إقليمية في مناطق مختلفة في العالم، وتأسس البرنامج بهدف تشجيع شراكات لرعاية البيئة على نحو يتيح للأمم والشعوب تحسين نوعية حياتها دون الإضرار، ومهمة جدا، بنوعية حياة الأجيال المختلفة. العالم كله حريص على النيكست جنريشن اللي هو الأجيال اللي جاية، حتى في الموارد بتاعتها. يعني لا يمكن أبدا من المتوقع أن ينتقل يتم زيادة عدد السكان العالم إلى 7 مليارات. لا يعني هي 7 دلوقتي حاليا. لازم يبقى سلوك بيحب البيئة، بيحب الكون. الكون كله اللي خلقه عشان الكون كله يبقى في حالة حب، يبقى في حالة تجانس، في حالة عطاء مشترك. وأي سلوك سلبي مننا هو اللي يفسد هذا الكون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. طب لو أيدي الناس ما لوثتش الكون يبقى شكله إيه؟ تعالوا نروحوا على أي جزيرة ما دخلهاش إنسان، شكلها إيه؟ مستحيل نلاقي فيها ريحة مش طيبة ولا شكل مش حلو، مستحيل نلاقي فيها توازن مختلف. تجد كل الكائنات عايشة والمكان نظيف، ما فيهاش فضلات، وكل حاجة غاية في الجمال والروعة. الكون الجميل اللي ربنا خلقهن عشاننا كبشر مهمتنا الحفاظ عليه. لو حافظنا عليه في كل لحظة وفي كل همسة وفي كل لمسة وفي كل كلمة وفي كل سلوك الحمد لله وتوفيقه تم عمل عدة الفيديوهات، أعتقد وإن شاء الله تكون عجبتكم واستفدتم منها مع برنامج عروسة البحر، وإلى اللقاء.